إذا السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. لازلنا مع درس ديال لا ريشيرش دوكيومونتير سور الويب. في هذا الفيديو ان شاء الله غنحاول ندير معكم واحد المراجعه على الدرس ديال لا ريشيرش دوكيومونتير سور الويب. بدايه غنبداو اولا كبيره لي سيت ويب. كيسكو لي سيت ويب؟ اش كنقصدوا بلي لي سيت ويب؟ يعني شنو هو التعريف ديال لي سيت ويب؟ برومييرمون لو وورلد وايد ويب. بالنسبه للورلد وايد ويب يعني كما غتشوفوا معايا سي هذه لا بلوز يوتيليزي سور لي سيت ويب سي www. يتابل aussi www 3w l'interface la plus utilisée sur le réseau internet. يعني واحد الواجهه اللي كنستعملوها في الريزو دانترنت. الدور ديالها شنو هي؟ البيرمي دوفرير سو ريزو، تسمح لنا باش نفتحوا واحد دي باج ويب au grand public en facilitant la consultation des sites. كتسمح لينا باش نستغلوا المواقع، يعني باش تدخل واحد الموقع كتكتب مثلا www، يعني واحد الواجهه كتسمح لنا باش نستغلوا دي سيت ويب. Bien, l'adresse web, ça veut dire quoi une adresse web? C'est un code, le code constitue des lettres et des chiffres permettant d'identifier une ressource sur واحد le code كنستعملوه باش نستافدوا ولا ندخلوا لواحد الموقع sur le web. L'adresse web commence toujours par le protocole de communication. يعني عنوان ديال عنوان الويب كيبدا بهذا البروتوكول دو كومونيكاسيون كتسمى hypertext transfer protocol. كتبعوه دو بوين جوج نقاط اي دو زونتي سلاش. اكزومبل هادشي راه كتعرفوه نتوما من باب المراجعه صافي. بيان بالنسبه ل HTTP دو بوين دو زونتي سلاش www 3w .maroc.ma. troisièmement les sites web. اش كنقصدوا بلي سيت ويب؟ هي مجموعه من لي باج ويب يعني constitue de plusieurs pages web liées entre elles par des liens hypertextes. مجموعة من الصفحات ديال الويب متصلة ببعضها البعض بواسطة روابط تشعبية. غومارك هنا واحد الملاحظة، كنسمعوا بزاف هذا البروتوكول HTTP. سي ان بروتوكول دو كومونيكاسيون انفورماتيك، واحد البروتوكول يعني ديال التواصل باش نتواصلوا في الانترنت. utilisé pour transférer des documents. الدور ديالو هو ترانسفير، تحويل مثلا لي دوكيومون لي باج ويب، يعني باش ننتقل من باج لباج اخرى كيخصك هذا البروتوكول HTTP. كاين البروتوكول FTP. c'est un protocole qui permet de copier des fichiers. file transfer protocol هذا ديال pour copier des fichiers، باش تكوبي لي فيشي à destination. يعني مثلا بغيت نصيفط مثلا واحد الفيشي ولا نكوبي مثلا فيشي يعني نستعمله في الانترنت تيشارجي عندي، كنستعمل البروتوكول FTP يعني في الريزو. donc à destination en provenance de système informatique destin situé sur un réseau ou internet. يعني bref اشنو خصنا نعرف هنا؟ www devient ce mot. www c'est World Wide Web. L'adresse web يعني il commence toujours par l'HTTP :// et après www. هذه كتسمى une adresse URL وكتسمى adresse web. ومن بعد كتبعها بحال maroc.ma سي لو دومين لاش كتنتمي. لي سيت ويب هي مجموعه من الصفحات ديال الويب متصله ببعضها البعض بواسطه روابط تشعبيه. كاين لي بروتوكول HTTP هذا خاص ترانسفير دو دوكيومون، ترانسفير تحويل الوثائق ولا تحويل لي باج ويب. بالنسبه لهنا انتقال ما بين لي باج ويب. هنا البروتوكول FTP هذا سي كوبيي دي فيشي ا ديستيناسيون، يعني الدور ديالو سي هو لا كوبي، نسخ لي فيشي ا ديستيناسيون يعني في الانترنت. سي بور كوبيي كولي لي فيشي سور لو ويب. لي نافيغاتور، لي نافيغاتور راه تعرفوهم كتعرفوهم بزاف، يعني المتصفحين د الانترنت. سو سون دي لوجيسيال، est un logiciel permettant de consulter كيسمح ليا باش نستافد من الانترنت ولا من لي باج ويب
اكزومبل لي بليز يوتيليزي الاكثر استعمالا كاين جوجل كروم، هنا كيخص واحد جوجل كروم، كاين مايكروسوفت انترنت اكسبلورر، هذا باغ ديفو هذا كيتانستالا مع الويندوز، كاين موزيلا فايرفوكس، كاين سافاري اكسيتيرا. كيما شفتوا هنا مايكروسوفت انترنت اكسبلورر، يعني هذا سي نافيغاتور دو مايكروسوفت، هذا من العائله ديال الاوفيس ديال مايكروسوفت. il s'installe par défaut avec Windows. باش كتانستالي ويندوز كيتانستالا معاه. كاين فايرفوكس، موزيلا، كاين لي موتور دو ريشيرش. ندوي دابا لي موتور دو ريشيرش. لي موتور دو ريشيرش محركات البحث. باش تقلب في الانترنت كيخصك واحد المحرك، كاين خاصك تحرك ما بين صفحات، هادو كيتسموا لي موتور دو ريشيرش. سي ان اوتي دو ريشيرش سور لو ويب، واحد الاداه باش تبحث في الانترنت permettant de retrouver des ressources، des pages web، des forums، يعني des images، des vidéos، كلهم هادو يعني كيمكن لنا نقلبوا فيهم مثلا على المعلومه في الانترنت. اكزومبل مثلا لي بليز يوتيليزي الاكثر استعمالا واكثر تداولا سي www.google.com، كاين altavista.com، كاين ياهو، كاين اكسيتيرا. كاين بزاف ديال لي موتور دو ريشيرش. بيان نشوفوا دابا تتم في لا ريشيرش. كاين اهم مرحله عندي في هذا سميتو هي لا ريشيرش دوكيومونتير سور لو ويب افيك جوجل. كيفاش غنقلب مثلا على المعلومه بواحد الطريقه اكزاكت. بيان il est facile, il est très facile d'effectuer une recherche avec Google. يعني سهل انك تقلب في الانترنت. je tape simplement un ou plusieurs termes de recherche dans le champ de recherche, puis j'appuie sur la touche entrée. من بعد ما كنكتب مثلا في لا بار دو ريشيرش يعني شي حاجه كنطابي كندير اونطري. مي يعني كاين دي ميثود بليز يوتيليزي بلي سامبل مثلا باش تقلب على المعلومه اللي بغيتي اكزاكتوم. بيان نعطيكم واحد لا ميثود مزيانه. pour améliorer les recherches sur le web j'ajoute des opérateurs. كنستعمل des opérateurs. les opérateurs مثلا بحال الجمع، الطرح، كاين اور، هادو كيتسموا لي زوبيراتور. كنستعملوهم مثلا باش نقلبوا في الانترنت. بيان مثال مثلا لوبيراتور بلس، نعطيكم مثال. l'utilisation de signe plus indique à Google، كنقول لجوجل يعني الموتور دو ريشيرش، d'afficher des sites contenant les deux termes. بغيت نقلب في الانترنت على واحد محتوى، يعطيني شي حاجه مثلا يقلب لي على انفورماتيك بلس ماتيماتيك، يعني بلس مات، يعني يعطيني هاد جوج كلمات في جوجل. هو غادي يبدا يفلتري ويقلب على فين كاينين عنده جوج كلمات، يعني انفورماتيك بلس ماتيماتيك او بيان بلس مات. او بيان الا ما بغيتش يمكن لنا نستعملهاش يوتيليزي، يعني مثلا بغيت نستعمل مثلا هاد اور. اش كتعني لكم هاد اور؟ غير هادي ولا هادي؟ utiliser pour chercher des pages web qui contient l'un des deux termes. بغيت نقلب غير على وحده من هاد الجوج. exemple سيدا اور archive. فهمنا؟ يعني بغيت يقلب ليا مثلا على وحده من هاد الجوج كنستعمل هاد الكلمه ديال اور، يعني هادي ولا هادي. كاين لوبيراتور موان. اش كيعني لي هاد لوبيراتور موان؟ l'utilisation du signe indique à Google de rechercher des sites contenant seulement la première expression. يعني كيعطينا مثلا العبارة الأولى. يعني مثلا بغيت نقلب على exemple animaux au moins herbivores، يعني غيعطيني غير اش les animaux، يعني كيعطيني غير هذيك الأولى واش، وكيحيد مثلا les herbivores. يعني هذا هو. يعني بالنسبه لكم نتوما خصكم تعرفوها بان بلس كتعني لك مثلا يقلب لك على انفورماتيك بلس مات، الاخرى كيقلب على وحده من هاد الجوج، الاخرى كيستثني مثلا ليكسبرسيون الثانيه. مثلا درت مثلا انا نعطيكم مثلا الاكزامبل كما شفتوا تما، غادي يعطينا اكزامبل انيمو ايربيفور، يعني اشنو غيدير؟ غيقلب لينا على لي زانيمو، غيخلي ايربيفور يعني الحيوانات العاشبه. بيان هذا بالنسبه لابارتي ديال الكور. غندوزو مباشره دابا لشي تمارين بزاف غندوزوهم، يعني نحاولوا نجاوبوا على هاد لابارتي هادي ديال التمارين.
دونك غتشوفوا معايا شنو هو لو سين، قال لك شنو هو الرمز اللي كنستعملو يعني باش كنعرفوا بانها سي اون ادريس ميساجري. بيان سور سي لو سين اروباس، كنستعملو الرمز ديال اروباس. Quelle est la fonction d'un modem? شنو الدور ديال المودم؟ bien sûr c'est elle permettre la connexion internet. الدور ديالو هو اتصال بالانترنت. qu'est-ce qu'un moteur de recherche؟ محركات البحث. bien إلا تبعتوا معايا في الفيديو يعني في البداية راه شرحت شنو محركات البحث. c'est un outil qui permet de rechercher des sites grâce à des mots clés. واحد الأداة كتسمح لنا بالبحث في المواقع باستعمال كلمات مفاتيح. غادي نجيو تيليشارجي. ça veut dire quoi؟ اش كنقصدو téléchargement؟ c'est copier dans son ordinateur des données trouvées sur un autre ordinateur de réseau. يعني كنكوبي المعطيات من واحد البيسي في الريزو وكنجيبهم للبيسي عندي. هذا يعني سي كوبيي des données trouvées sur un autre ordinateur de réseau. le nom de domaine فيسبوك باغ اكزومبل، هنا فاش كتسمعوا نون دو دومين اسم هذا المجال هذا، يعني فاش كتعطاكم مثلا بحال هذا الشكل هذا كيعطينا نورمالمون هذه سيت اون ادريس، لان قلت لكم الا تبعتوا معايا في البدايه بان لادريس كتبدا بلا اتش تي تي بي hypertext transfer protocol 2.2 كتبع www وكتبع من بعداش facebook.com سي لو نون دو دومين. اذا مطلوب منا هنا لو نون دو دومين سي facebook.com. غنشرح لكم هاد لابارتي من بعد. اشنو هي ليكستونسيون؟ كما كتعرفوا لي فيشي كاين عندنا لي دوسي لي فيشي باش كنميزهم لي زيكستونسيون امتداد ديالو يتاسوسيا دي باج ويب. يعني مثلا فاش كيعطينا لي فيشي بحال هكا قال لي هنا هو في هادو اللي كيعطينا مثلا يعني فيشي ديال الباج ويب كنعرفوا بلا HTML. اذا ليكستونسيون ديالو سي HTML ماشي PDF. سي ان فيشي ادوب دوك، سي ان فيشي وورد اتسيتيرا. دونك نكملوا. غولي كونفونابلومون هنا غتشوفوا معايا هاد واحد لادريس يو ار ال، وعندنا هنا كما شفتوا مثلا 192 204 205 38 وكاين عندنا اون اوتر ادريس. بيان سور الاولى كتسمى ادريس يو ار ال، الاخرى كتسمى ادريس اي بي، والاخرى عرفتوها كتسمى ادريس ايميل وكتسمى adresse électronique. Deuxièmement, quel est le nom de données ou bien quel est le nom donné au logiciel? Et كتسمعوا اللوجيسيال automatiquement c'est le navigateur. شنو هو النافيغاتور؟ يعني اللوجيسيال كنستعملو باش ناكسيو لي باج، باش نستخدم لي باج ويب كنستعملو النافيغاتور جوجل كروم فايرفوكس موزيلا اتسيتيرا. غنتبعوا يعني نكملوا. بالنسبه ل www ça veut dire quoi؟ c'est World Wide Web. Bien, qu'est-ce qu'un lien hypertexte? Le lien hypertexte رابط تشعبي c'est un renvoi vers une autre page lors d'un clic. يعني كيسمح ليا باش ننتقل من باج لباج lors d'un clic من بعد ما كنكليكي. qu'est-ce qu'un navigateur? Automatiquement un navigateur c'est un logiciel permettant de visualiser des pages web. واحد البرنامج كيسمح ليا باش نستخدم لي باج ويب. Qu'est-ce qu'une adresse URL? Adresse URL, c'est une adresse internet. C'est pas une adresse de messagerie, mais c'est une adresse URL. Bien. Comment appelle-t-on un ordinateur où sont stockés les fichiers d'un site web? Parce que تسمى l'ordinateur يعني فاش كيحطوا الناس مثلا لي فيشي ولا كيبرجيو فيه كيحطوا فيه لي سيت ديالهم. Bien sûr كيتسمى le serveur المزود. Bien. Pour se connecter à Internet, en plus d'un fournisseur de services Internet, j'ai besoin de quoi? اشنو غتحتاج باش تكونيكتا في الانترنت اضافه للمزودين والخدمات بحال مثلا الاتصالات. عندنا اختارينا مثلا لي فورنيسور سيرفيس اتصالات ولا اورانج. اشنو كنحتاجو من بعد؟ كنحتاجو لورديناتور بيان سور، كنحتاجو لواحد الموديم، كنحتاجو واحد لا لين تليفونيك الخط ديال التليفون، ومن بعد ان نافيغاتور. هادشي كاين. ديما كنقول لكم بالنسبه اش كنحتاجو باش يعني نستخدم الانترنت كنحتاجو 5 ديال الحوايج. كاين لي فورنيسور سيرفيس مزودين بخدمات وكيتبعوا لها الاورديناتور الموديم لا لين تليفونيك يا نافيغاتور. بيان هذا من باب كمراجعه باش تفهموا اش كنقصدوا بالنون دو دومين سيرفر ايتترا.
كما شفتوا معايا هنا واحد ادريس يو ار ال كتبدا بل http www.toji.net.net.ma. غتشوفوا معايا بالنسبه لهاد لابارتي كتسمى نون دو دومين، اسم المجال. يعني مثلا اش من المجال اش كينتمي، سي لو ماروك بوان ام ا، سي لو ماروك. الا لقيتو مثلا بوان اف ار سي لا فرانس، اش من المجال ولا اش من الدومين. الا لقيتو بوان بي او سي لا بلجيك. بوان لقيتو مثلا بوان كوم سي كوميرسيال تجاريه. لقيتو مثلا بوان اورغ سي اورغانيزم انترناسيونال. لقيتو مثلا بوان غوف سي غوفرنمونتال يعني اللي عندهم مع الحكومه ايتترا. بيان دونك هادو المعلومات باش تعرفوهم. يعني من هنا سميتو كتلقاو بوان ام ا بوان اف ار كتنتمي كنقلبوا على نون دومين. بالنسبه لهاد لابارتي هادي اش من سيرفور، يعني اش مزود سينا نقلبوا عليه. يعني كتلقاو ديما ديك www، يعني كنقلبوا في واحد السيرفر واحد باش نميزو على يعني على لي زوتر ادريس. كاين عندي هنا وفاش كتكملها بلا http:// كتسمى ادريس يو ار ال. ادريس يو ار ال يعني مناش كتكون ادريس يو ار ال، كتكون من واحد السيرفر بلس لو نون دو دومين. غادي نجيو نشوف واش فهمتوا هاد لابارتي هادي. عندي هنا اولا دوني لي نون دي دو سيرفور. عندي واحد السيرفور هنا، واحد لادريس ديال فيسبوك. اشنو نون دو سيرفور؟ بيان سور غنمشيو مباشره ل www.facebook.com. بالنسبه للادريس اخرى ديال السعديين سي www.saadien.com. بالنسبه للاخرى يعني ثانيا عطيتكم واحد لادريس كما شفتوا مطلوب لنا لو نود دو سيرفور، السميه ديال السيرفور. كنبداو من هاد، اذا تكون هذه هي هذه www.toji.ma. نون دو دومين غتحيدوا w غتعطيكم toji.ma. هذا هو النون دو دومين كينتمي لتوجيه في المغرب. ادريس يو ار ال بيان سور تاخذها كلها، يعني كلشي ديك لادريس. اعطيني شي اكزامبل مثلا بالنسبه ليكزامبل مثلا ديال لادريس ايميل ولا ادريس الكترونيك كتعرفوها فيها كيكون فيها اش @، هوتمايل ولا بيان جيميل ايتترا. هذا هو بيان بالنسبه للادريس ايميل. بيان غادي نوصلوا لواحد المرحله اللي بتكون مهمه ديال لا ريشيرش. جو فو رياليزي ان ريشيرش سور le travail des enfants. هذا الموضوع ديالي نقلب عليه في الانترنت. Je veux que le résultat de ma recherche soit sous forme de fichier PowerPoint. بغيتها يعني نتيجة البحث تكون يعطيني غير اش لي فيشي باوربوينت. مزيان. Quel est le mot clé à chercher dans le moteur de recherche؟ إلا رديتو معايا البال يعني عطيتكم واحد الطريقة ديال البحث قلت شرحت عليكم ديك الساعة في الشرح. اذا مثلا نقلبوا على ترافاي دي زونفون، يمكن لي نكتب ترافاي دي زونفون ولا ترافاي بلس اونفون. الا بغينا نزيدو نقلبوا مزيان نقدر نديرو مثلا لي غيومي. اذا الاقتراح ديال سميتو هي اش ترافاي بلس اونفون، ولكن بغينا باوربوينت اذا خصنا نزيدو ليه بوان بي بي تي اكس. اذا يمكن نكتب غير هكا ترافاي دي زونفون ولا نكتبو ترافاي بلس اونفون بوان بي بي تي اكس. هادي معلومات زيدوها. citer quelques sites web que tu visites. هنا ما غاش نقول لكم مثلا المواقع اللي كتدخلوا نتوما ولا هذا، مثلا نقترح لكم بعض المواقع. مثلا الموقع ديال المؤسسه هو هذا http hypertext transfer protocol. هنا sécurisé اس كتعني لكم sécurisé يعني محمي. راه باش داكشي باش كيتعطل بعض المرات الا تدخلوا الموقع ديال المؤسسه ما غتلقاوش فيه اعلانات، ما تلقاو فيه يعني ميساجات ولا شي حاجه. داكشي اش داير كيتعطل بعض المرات. بالنسبه ل http://www.toji هادو ce sont les sites. Bien, donner les noms des deux fournisseurs d'accès d'internet مزودين بخدمات الانترنت في المغرب بزاف. عرفتوهم ماروك تيليكوم، كاين اورانج، كاين انوي etc. Quatrièmement, donner les noms des 3 navigateurs web, les 3 les plus utilisés كاين Google Chrome, Safari وكاين فايرفوكس، موزيلا. هذا هو يعني كل ما يتعلق بالدرس ديال لا ريشيرش دوكيومونتير سور الويب. كنتمنى نكون يعني شرحت بما فيه الكفايه يعني الدرس ديال لا ريشيرش دوكيومونتير سور الويب.